السلام عليكم ورحمه الله. كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين على خير وتكون صحتكم مزيانه ان شاء الله. اليوم غادي نقترح عليكم حليوه محبوبه الجماهير، شي حاجه اللي كيحمق عليها الكبير والصغير، شي حاجه اللي كناكلوها في صغرنا ودابا حاليا كنديروها لوليداتنا، شي حاجه اللي ما كنملوش منها نهائيا، يعني بلا العواشر بلا الاعياد بلا حتى شي حاجه. هاد الحليوه كتحضر عندنا على طول العام، شي حاجه بنينه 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 بزاف ديال الاخوات ما كتصدق لهمش وكيبغيو يديروها وكيخافوا منها. اليوم شاركت معكم في هذا الفيديو بزاف ديال النصائح وبزاف ديال الاسرار باش تنجح معكم، شي حاجه اللي سهله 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 توجدوها في الحين بلا ما تهزوا ليها الهم وما تخافوش منها، وغادي تطلع لكم معلكه وبنينه وريحتها يا سلام، واللي كلاها عندك يحمق عليها وغتولي تعتمديها حتى انت ان شاء الله. هاد الطريقه وهاد الوصفه اللي غادي نشارك معك اليوم وحتى انت ديما تكون حاضره عندك وبطريقه اللي هي سهله وفي وقت وجيز، ما كتاخذش وقت طويل نهائيا. ما تنساونيش اخواتي من اللايكات ديالكم وتخليو لي شي تعليق اللي دائما كيشجعني. نخليكم مع طريقه التحضير والمكونات اللي غادي نحتاجو. بالنسبه للمكونات عندي 3 ديال البيضات، قبيصه الملحه سبقتها هي الاولى باش ما ننساهاش. دائما البيض يكون على درجه حراره المطبخ باش كينجح لينا جميع الحلويات، ماشي ضروري غير الكيك. ومن الاحسن حتى في المعلكات ديما البيض ما يكونش بارد من الثلاجه. غادي ندير كاس ديال السنيده، دائما نعبر بالكاس اللي تقريبا نفس القياس ديال الكاس ديال العنبه من الاحسن. انا ضفت هنا كاس وربع لان عبرت بواحد الكاس شويه صغير. المهم نتوما عبروا بالكاس ديال العنبه باش يجيكم المكونات كلهم هما هادوك. صافي غادي نخلط هذا الشيء مع بعضياته، البيض الزيت وسنيده مزيان كيف العاده حتى كنحسوا بالسكر ديالنا بدا كيذوب، عاد كنضيفوا باقي المكونات. صافي هنا خلطت مزيان. غنضيف ساشي ديال الفانيليا، واخا غادي ندير النكهه ديال الحامض، دائما ساشي ديال الفاني كندخلوه في الحلويات ديالنا باش كيزيد يبين لينا هذيك النكهه اللي حنا دايرين بديك الحليوه. انا هنا درت هذا اللي كيتباع واجد، النكهه ديال الحامض، النكهه ديالو زوينه كيعطي حتى واحد اللوين غزال. من الاحسن الا عندكم هكا قشور حامضه ديروا قشور حامضه، انا كان عندي ديما مركز يعني كيكون عندي معسل، هاد المره ما عنديش داكشي باش استعملت هذا وتا هو صراحه كيجي زوين بزاف. درت 2 معالق كبار ديال الكونفيتور، كما كتشوفوا كندفع هنا الكليكوز. الكليكوز زوين بزاف، هاد المعلكات كيخلي المعلكه ديالكم كتبقى معلكه وكتجي معلكه. من الاحسن ضيفوا غير واحد المعلقه صغيره مع الكونفيتور، انا درت غير معلقه صغيره. هنا تقريبا عندي 4 ديال الكوك. الكوك المزيان من الاحسن، الا ما كانش الكوك المزيان ما تصدعوش راسكم بهذه المعلكه، ضروري يكون الكوك النوعيه المزيانه وتحسوا به ميدم كيكون هكا حرش وكيكون حباته كبارين، تيكونوا كبارين ما تيكونش داك المفرتت رقيق، تيكون حباته كبارين وكتبقاي تحكي هكا بين صباعاتك وكتحسي بداك الدهنيات اللي فيه كيخرج، كيكون ميدم كيكون زوين. صافي كنسبقوه دائما هو الاول كنحركو. وعندي 4 ديال السميده، ما غاديش نستعملها كامله بطبيعه الحال، يعني الا على حسب النوعيه ديال السميده اللي نتوما عندكم، داكشي باش ضيفوا غير بشويه بشويه نتوما كتخلطوا. هنا عندي الساشي ديال الخميره ديال الحلويات، وهنا غادي نبدا نضيف السميده. ضفت الكاس الاول تقريبا ما واصلاش 4. كتسبقوا الكوك هو الاول دائما، حتى الكوك راه الا ما كانش مزيان في البلاصه يشرب لكم هذاك الشيء وما غتلقاو ما تزيدوا السميده. دائما نوعيه الكوك تكون مزيانه، ما حد كتخلطي وما حد كيطلق ليدام ديالو وكيخلي لك فرصه فين تزيدي السميده. ضفت الكاس الاول ديال السميده، وحتى النوعيه ديال السميده خذوا النوعيه المزيانه يكون صفر ومزيان، ما تاخذوش غير اللي كان من الحانوت لان ما غتصدقش لكم نهائيا. انفا ديروا غير الكاس الاول حتى هو الا ما شربش لكم الكوك كاس ديال السميده قادر يخسر لكم الحلوه. دائما خذوا النوعيه المزيانه ملي تبغيو تصايبوا هكا حليوه اللي هي زوينه، ما تضيعوش القوام ديالكم، لان بزاف كيقول لك لا نشفات ولات بحال الحجره، هو راه المشكل في السميده ومشكل حتى في الكوك الا كان داك الكوك ناشف اللي ما زوينش. صافي كنبقى نضيف، انا درت 2 كيسان ديال السميده، نتوما غتبقاو تضيفوا بشويه بشويه. من الاحسن ما تضيفوش كاس بكاس، يعني ضيفوا الكاس الاول، مره ثانيه بقاو تضيفوا غير النص بالنص، وانتوما كتعلكوا كتخدموا بيدكم، يعني ماشي غير كتجمعوا، كتعلكوا داك الخليط بيدكم مزيان باش هذاك الكوك تيزيد يطلق الدهنيات اللي فيه. ما خاصناش تبقى جاريه بطبيعه الحال، في نفس الوقت خصها تبقى مطلوقه ولكن ماشي جاريه عاوتاني حتى لديك الدرجه باش نقدروا نشكلوها. وما فاش كديروها في الفران ما تسيحش لكم وتضيع وتولي ما تكونش زوينه، يعني خاصنا حليوه اللي تكون معلكه وشاده راسها. كما كتشوفوني انا راه كنضيف بشويه بشويه ديال السميده، ما كنضيفهاش دفعه واحده، واخا انا راه من الاول بانت لي النتيجه ديال النوعيه ديال السميده
راها مزيانه صافي. وكنحاولوا دائما نعلكم بيدينا. هنا مازال خاصها واحد شويه، وديما خلطوا وعطيو الوقت باش كتشوفوا هذاك السميده ديالتكم واش شربات ولا لا، لان مازال غتزيد تشرب. صافي هنا ضفت واحد النص كاس تقريبا صافي. وكنعلكو بيدينا، هذا هو القوام اللي كنتحصلوا عليه، كتبقى كتلصق لكم في اليد وفي نفس الوقت شاده راسها. صافي هنا عندي سكر كلاصي سبيسيال دائما هو باش خدمت. كندهن يديا بشويه ديال الماء زهر، يعني ماء زهر ما درتو انا لا في وسط الخليط، ما غاديش نحط فيه الكرات ديال السميده. بزاف اللي كياخذوا كره ديال السميده بحال هذا الشكل كيلوحوها في الماء ديال الماء زهر، عاد كيهزوها وكيديروها في سكر كلاصي هكا، ما كيلصقش لكم عليها داك السكر وكتذوب كتفزق، ما كتعطيش واحد الشكل زوين نهائيا او المنظر اللي كتبغيو نتوما ديال السكر كلاصي هكا فوق من هاد الحليوه. وسكر كلاصي سبيسيال دائما ما تيكونش حلو بزاف، راكم عارفين تيكون فيه واحد النسبه ديال النشا، ما تخافوش منه. من الاحسن خذوا نوعيه مزيانه ديال السكر كلاصي، هذاك اللي كيتباع في الساشي مسدود، يعني ما تاخذوش ديال العبار، من الاحسن اللي كيكون مسدود كتكونوا متاكدين بان راه سكر كلاصي سبيسيال وكتكون مكتوبه فيه من على قدام. خذوا ماركه اللي متوفره حداكم وصافي. صافي كناخذوا هكا كرات، كنديروا كرات اللي هما متوسطين، ما نديروهمش صغارين وما يكونوش كبار عاوتاني مبالغ فيهم. صافي وكنستمر دائما كندهن يدي انا بواحد النقيطه ديال الماء زهر باش كتعطيني ديك الرويحه، لان كيعجبني فيهم ماء زهر، ولكن ما كنديروش. الا بغيتو ديروا واحد نص كاس لداخل في المكونات في الاول ممكن، كيبقى الاختيار لكم. صافي وكنهز كنحاولوا اننا نكورو مزيان، ندوز دوك الكويرات ديالي في سكر كلاصي وكنهزها. انا ما كنبسطوش بزاف لان باقي دغيا كيهبط في الفران، من الاحسن كما تكوروها كما تحطوها وخليوها راسها تهبط في الفران باش كتعطيكم واحد الشكل اللي هو زوين. الفران هنا سخنته مزيان على درجه حراره اللي هي عاليه، وملي غادي نكمل تستاف ديال الحليوه ديالي في اللاطه غادي نقص النار اللي هي مهيله، غادي نمهلها، عاد غادي ندخل اللاطه لتحت تكون العافيه من الفوق. غير تبان ليا تشققت، طبيعه الحال الاخوات اللي عندهم الفران فيه الزجاجه من القدام راه كتبان لكم، المهم ردوا البال غير تشقق صافي كتطلعوها الفوق، ما كتعطلوهاش بزاف باش هكا ما تيبش لكم وتبقى معلكه وتبقى رطبه وخفيفه وهشيشه. صدقوني هاد الحليوه جات كتحمق لا في المذاق ولا حتى في التعليكه ديالها. تبعوا هاد الخطوات اللي عطيتكم النصائح اللي عطيتكم بخصوص الكوك والسميده، وان شاء الله حتى نتوما غتجيكم معلكه وزوينه. دائما خذوا نوعيه مزيانه ديال الكوك ونوعيه مزيانه ديال السميده، ودائما تبعوا هاد الخطوات حتى باش كتخلطوا كتعلكوا الخليط ديالكم، ما تخليوهش ينشف. وضيفوا السميده غير بشويه بشويه، الكميه اللي كتعطيكم ديال الكوك ديما ديروها كامله في الاول، ومن طبيعه الحال تكون نوعيه مزيانه، عاد كتبداو تضيفوا السميده غير بشويه كما قلت لكم، وان شاء الله تنجح معكم. بالنسبه للفرن حتى هو ما كيبغيش يتعطل، غير تبان لكم تشققت صافي طلعوها غير واحد دقيقه ولا ما كاملاش وخرجوها، يعني غير كتشد راسها وكتخرجوها، ما تسناوش تبان لكم بدات كتحمر في الجناب، لانها كتزيد تنشف هاد الحلوه وكتجي يابسه ما كتبقاش زوينه. وصافي يعني سهله، تقدروا تحضروها في واحد الوقت وجيز. انا غير على حسب التصوير خدات لي هذا الوقت كامل، انا راه ممكن توجدوها بسرعه بسرعه بسرعه، يعني ما كتاخذش وقت نهائيا. كيجي الشكل ديالها زوين، المذاق ديالها بلا ما نعاود لكم. الناس اللي كيحماقوا على هاد المعلكه ديال السميده والكوك راه عارفين اش كنقول، شي حاجه طوب، شي حاجه كتحمق، شي حاجه اللي ما كنسخاوش بها صراحه على طول العام بلا العواشر، شي حاجه بنينه. كنتمنى تجربوها، انا متاكده غادي تعجبكم. الاخوات اللي باقي كيخافوا منها وما كيقدوش يصايبوها غير زعمي وتبعي هاد النصائح اللي عطيتك وجميع الخطوات، وان شاء الله حتى نتيا غادي تصدق معك من اول مره، وغادي تجيك الشكل ديالها زوين بزاف ومعلكه وهشيشه وخفيفه خفيفه كتذوب في الفم، والريحه يا سلام ما تشبعوش منها. شوفوا كيفاش كتجي ما شاء الله، هشيشه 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 وغزاله ما تشبعوهاش. كنتمنى تجربوها، وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم. وما تنساونيش اخواتي من اللايكات ديالكم، تخليو لي شي تعليق اللي كيشجعني دائما باش انني نزيد نشارك معكم هكا الوصفات ديالي المتواضعه، شي حاجه بسيطه، شي حاجه كتجي لذيذه فوق من هذا الشيء كامل. ما تنساونيش، شكرا لكم، مع السلامه، الى الفيديو القادم ان شاء الله. واللي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنساش اختي تضغطي على زر الاشتراك باش هكا توصلي دائما بالجديد ديالي. شكرا لكم، خليتكم على خير.